بي صفنة شايب اخرس، صفنة مليانة حكي. بي صفنة شايب اخرس، صفنة مليانة حكي. عيوني دمعت بتيتيمة، الشافها يغص بالبكي. الله. عيوني دمعت بتيتيمة، الشافها يغص بالبكي. يجوز ما يضبط اعصابه، يجوز يتغير خطابه وينقطع خيط الربابه، ومن ينقطع شي فيه وش يبقى عندنا؟ بس صور للايتام تترس بلدنا. وليش الاخرس صار اخرس؟ اني اسال وانت تسال، ليش الاخرس صار اخرس؟ وانا ادري هواية درس، واختصر لك. كان يحكي وسمع بس دافع وتاليها ايس. يحكي يحفر بيده قبره، يحكي يحفر بيده قبره، صوته راح انطاك عمره. شنو قابل ما اجاك؟ التفت تلقاه وراك. شنو قابل ما اجاك؟ التفت تلقاه وراك. اعتمد يمكن علينا وما علينا، العلة فينا والسبب بالما علينا. واليتيمة اشقد يتيمة، قد سرايفنا القديمة وقد السوالف يا حريمة، قد نزف أول شهيد وقد معاني بالنشيد وظلم هارون الرشيد. بكثر أحزاب الصدف الباقوا باسم الشرف، وقد قبور بالنجف، وبعد هاك ما يطاق، قد تصاريح النفاق والمجادل بالعراق. بعد هاك ما يطاق، قد تصاريح النفاق والمجادل بالعراق. هذا حظ هاي اليتيمة، قصة هذا ومو قديمة، صدفة صارت يم الأخرس. اقباله وقفت، بعد وقفت ماكو شارة، بيده شافت نص جقارة. بيش تبدي بيا عبارة؟ دنقت راس البراءة، وين محكمة البداء؟ دنقت راس البراءة، وين محكمة البداء؟ شافته مشقق حذاءه، إلى مدت راس ايديها والخجل واضح عليها، بجفها كتبت كل حشيها، جد ما عندك ألف. إلى مدت راس ايديه، والخجل واضح عليه. بجفها كتبت كل حكيها: جدو ما عندك ألف؟ بي أريد أخذ مشط وبي بخور وشمع أشعل يم قبر كاظم خبط. تمتم ايش تفتهم منه، بس اشارات وملامه. قام بس يعض بصبعه وتاكل بروحه الندامه. تمتم ايش تفتهم منه، بس اشارات وملامه. قام بس يعض بالصبعه وتاكل بروح الندامه. تذكرت امها وابوها، تذكرت امها وابوها شلون بالحب غرقوها، راحوا وما ودعوها، على الاقل كا سمموها. على الأقل كا سمموها. وجد راح وبقت هي بلا ألف. ليش جدو؟ أنا مو بتعز ظرف، جدو تقبل أنحرف. انخبص جدو، انخبص جدو، وقام يلطم على راسه وبإشارة، واعتقد سب السياسة. اي نعم، سب السياسة. اي نعم نعم نعم، سب السياسة. وراح يم أقرب قمامة وما لقى بس الندامة، غمض وعاف الحمامة. ركضت الطفلة وراه بلكي شي إلها لقاه. وراح جدو، وين رايح بالسلامة؟ وين رايح بالسلامة؟ وليش جدو؟ ليش جدو؟ ليش جدو؟ ألف هو والله رجع بقصر جدو، لكن بيوم القيامة.